بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معنا الباوربوينت انجينيرنج ايكونومي رقم 9. ان شاء الله بتتضمن حاجة اسمها effective interest rate EIR كعهد الامريكان في الاختصارات. لما احنا بنحسب الكومباوندد انيوال، لما واحد بيستلف من البنك بيدوله قرض كومباوندد ييرلي ولا كوارترلي ولا مانثلي، وبعدين ياخد عرض تاني بسعر فايدة تانية من بنك آخر بيديله انترست بمعدل آخر وشروط مختلفة. عايز يقارن بين البدائل، فهم اخترعوا حاجة اسمها effective annual rate based on frequency of compounding. في جدول قدام حضراتكم اللي هو nominal rate من 1% و5% و10% و15 وال20، ومتقسم الجدول ده الى كل 6 اشهر، كل كوارترلي يعني الفايدة كومباوندد كوارترلي كل 3 اشهر، او كل شهر، او باليوم، او كونتينيوس اللي هي الدالة اللي هي الاكسبوننشال فانكشن. طب لو انا خدت مثال، خدت نومينال ريت 5% وعايز احسبه كومباوندد ييرلي، كنا بنقول ايه؟ ان انا لو عندي دولار بعمل له كومباوندد ييرلي والانترست 5%، بقول 1 زائد 5% أس 1 فبيديني $5. لو ال5% دي نفسها عملت لها كومباوندد سيمي انيوال او كل 6 اشهر، فبقول 5% على 2 على اساس ان 6 اشهر مرتين في السنة أس 2، يديني $506. وبعدين الكوارترلي باخد ال5% اقسم على 4 أس 4، يديني ان الدولار العائد بتاعه $0.0509 وهكذا. والاخر اللي هو الكونتينيوسلي اللي هو الاي اس 0.5 اللي هو ممتد المدة كونتينيوسلي، وباخد الاي في الكالكوليتور ما عارفينها وبضربها وبرفعها للاس اللي هو 5%، والتي ممتد، فبقول 1 زائد اي اس 5% بيساوي 2.00527. دلوقتي الراجل عايز يقارن، عايز الفايدة السنوية التي تعطي عائد يساوي العائد المركب بتاع 6 اشهر. فكان هيعمل ايه دلوقتي؟ بيدي الافكتيف انترست رمز ار، بيقول انا لو جبت الدولار وفتحت قوس وقلت ان 1 زائد الار اللي هو الافكتيف ريت اس 1 اللي هو السنة، انا عايز واحد كومباوندد 6 اشهر، يعني مناظر لواحد كومباوندد 6 اشهر. فبنجيب الرقم اللي هو الكومباوند 6 اشهر اللي هو 1.050625 واساوي الاثنين ببعض. الواحد مع الواحد طار، اصبحت عندنا المعادلة 1 زائد ار بتساوي 1.05065. تطرح الواحد من 1.05 تطلع الار بتساوي 0.050625 يعني 5.0625، وده بيسموه effective 6 months. يبقى انا دلوقتي بدل كل مرة ما افضل احسب واجيب الريت واضربه في الفلوس واجيب الريت التاني واضربه في الفلوس وقارن اشوف مين اللي يديني فايدة اقل بالنسبة انا كمقترض، بدور على مبلغ السداد يكون الاقل. فقال لك ببساطة هتاخد انت المعادلة دي وتقول ان واحد زائد الار بيساوي بيساوي قيمة الكومباوندد للمدة اللي انت عايزها. واحد تاني بيقول لك احسب لي لنفس ال5% دي، انا عايز الار العائد السنوي الموازي او المساوي لعائد كومباوندد كل 3 اشهر. فانا بقى حسبت الحسبة اللي هي بتاعت ال5% وخليته كومباوندد كل 3 اشهر، قسمت على 4 اداني 1.0509453، وقلت التاني اللي هو الافكتيف اللي هو الار $1 في 1 زائد الار حسبته كسنة، يبقى 1 زائد ار يساوي 1.05، اذا الار 5.095، ودي اللي بيسموها effective for 4 months. يبقى القانون بتاعي في الاخر ان ار بتساوي، افتح قوس 1 زائد الاي اللي هو الانترست على الان اللي هي عدد الكومباوند اس الان ناقص 1. بس القانون ده لما بكون بستعمل انيوال انترست سنوي، فبقول اي على ان والان بتساوي بعض، ان
وان ناقص 1. لكن لو انا عندي الانترست effective interest for any time period مش لسنة، عايز احسب ل6 اشهر او 4 اشهر او هكذا، القانون بتاعنا بيحصل له نوع من التغيير شوية. هيبقى الافكتيف ريت يساوي 1 زائد الار على الام اس ان ناقص 1. الار اللي هو زي الاي بالظبط اللي هو الانترست، والام اللي هي النمبر اوف كومباوندينج بيريودز، والان اس الان اللي هو النمبر اوف كومباوندينج بيريودز the rate is required for اللي انا بحسب عليها الافكتيف انترست. هنشوف عندنا مثال استثمار. عندي انفستمنت ايه، استثمار اهو. المستثمر هيجيله من واحد ايه، هيدفع 10% كومباوندد مانثلي بفايده مركبه كل شهر. الطرف الاخر بي هيدي للمستثمر 10% كومباوندد سيمي انيوالي، يعني كل 6 اشهر. The effective annual interest rate can be used to determine which investment will actually pay more over the course of the year. المقارنة بين البدائل باستعمال حساب الار اللي هو الافكتيف انيوال انترست ريت هيقدر يحدد لي المستثمر هيستفيد من العرض ايه او العرض بي. العرض ايه او العرض بي اي منهما بنستعمل القانون 1 زائد الاي على الان اس ان ناقص 1. في الحالة الاولانية المستثمر في حالة العرض ايه الاي 10% كومباوندد مانثلي بقسم على 12 واقول ان انا بحسبها لسنة، فيبقى السنة فيها 12 شهر، بقول اس 12 واخصم منه الواحد عشان اجيب قيمة الار. الحسبة دي تديني 1.10471، اخصم منها الواحد هتديني 0.1047 يعني 10.47%. البديل الاخر البديل بي كان هيدي 10.1 كومباوندد سيمي انيوالي كل 6 اشهر، فبقول 1 زائد الانترست اللي هي في الحالة دي 10.1 مقسومة على الاتنين أس 2، لأن في 2 6 شهر في السنة وأنا بحسب دلوقتي انيوال، ناقص الواحد هيديني 10.355. إذا ما هو البديل اللي بيحقق له أعظم عائد باعتبار إن ده بنتكلم على استثمار، اللي هو البديل رقم إيه اللي هو بيديله 10.47%. نقلنا نفس الارقام وقال لك طب دلوقتي احنا كنا بنتكلم على دولار، فما بالك لو الراجل المستثمر ده بيطرح 5 مليون دولار، اذا الفرق هيبقى كام؟ في حالة البديل الاول اللي انا مديله 10.47% يبقى معدل بتاعه كأن انت بتحسب سيمبل انترست. دلوقتي انت وصلت للرقم للسنة، فهتقول ال5 مليون في افتح قوس 1 زائد 0.1047 أس 1، فبتجيله 5,523,565. البديل الثاني ال5 مليون في 1 زائد الانيوال اللي هو الانترست الافكتيف هيكون 0.1355 أس 1 سنة، فبيديله 5,517,750. بيقول لك إن اختيار البدائل أدى إلى إنه يحصل على عرض الفرق فيه 5,815 بين البديل الأول والبديل الثاني باختياره بطريقة الافكتيف انيوال انترست ريت. قدر يحدد ان البديل الاول هو افضل بالنسبه له. دخل في مناقشه بيقول لك امتى تعرف في المنطوق بتاع القرض هو افكتيف ولا نومينال. نومينال اللي هو الانترست المسمى، كلمه نومينال يعني مسمى. بيقول لك مثلا في عده حالات لما بيقول لك الاي 12% في السنه، ما قالكش كومباوندد لا ييرلي ولا مانثلي ولا حاجه، تعرف ان الرقم ده هو افكتيف. اي بيساوي افكتيف 12% في السنه كومباوندد ييرلي. طب ايه اللي خلاه يعرف انها في السنه؟ لانه ما ذكرش ما يخالف ذلك، فقال لك ان هو طالما ان هو مش كاتب كومباوندد يبقى بنحسبها بصفه عامه انها سنه، يبقى اصبحت دي افكتيف 12% بير يير كومباوندد ييرلي. لو قال لك 1% بير مانث في الحاله دي برضو افكتيف بير مانث. واذا قال لك 3.5 بير كوارتر ما قالكش كومباوندد كذا، يبقى في الحاله دي برضو افكتيف. يبقى الثلاث حالات دول افكتيف. بيقول لك when no compounding period is given، ما قالكش كومباوندد ييرلي ولا مانثلي ولا حاجه، يبقى تعتبره على طول ان هو افكتيف ريت.
لو قال لك 8% بير يير كومباوندد مانثلي، يبقى دي مرشحه على طول انها تكون نومينال، اللي هي المتعارف عليها اللي احنا بنستعملها الكومباوندد نومينال، يبقى كل دول نومينال، لانه قال لك بير يير وقال لك كومباوندد مانثلي، فمستوفي لجميع الشروط. اذا ذكر صراحه وقال لك افكتيف 10% بير يير، فاصبح هو افكتيف. لو 6% افكتيف بير كوارتر، يبقى معنى كده ان هو افكتيف بير كوارتر كومباوندد كوارترلي. اذا قال لك افكتيف 1% بير مانث كومباوندد ديلي، يبقى هو افكتيف 1% بير مانث كومباوندد ديلي. مثال اخر، الحاله الثانيه ان هو الافكتيف بيريود بتساوي الكومباوندنج بيريود. الراجل بيدرس انه عايز ياخد قرض، بس في فتره مثلا على سبيل المثال البيريود بتاعته كومباوندد كوارترلي. فالمثال بيقول لك if the nominal rate 8% compounded quarterly, what is the effective interest rate for one quarter؟ يعني هو بياخد كوارترلي، بس هو عايز ياخد الاستفاده بتاعته في ربع، فبتاخد النومينال ريت اللي هو 8%، بتقول هو كومباوندد قد ايه كوارترلي، فبتروح راسم صندوق تاني وتقسم هذا الصندوق الى 4 صناديق، وبعدين ترسم الصندوق الثالث اللي هو الفيجر بتاع الان بيقول لك ايه، انا عايز الدراسه بتاعتي what is the effective interest rate for one quarter. فال1 كوارتر هنا بيساوي 1. يبقى احنا عندنا 3 حاجات، الاي اللي هي الريت اللي هو 8%، احنا بنستعمل القانون دلوقتي ار بتساوي 1 زائد اي على ام اس ان ناقص 1 اللي هو القانون العام. الاي بتاعتي 8%، الام اللي هو كومباوندد كوارترلي ولا مانثلي ولا حاجه، فهو في الحاله دي ام بتساوي 4، السنه متقسمه 4، فبحط هنا ال4. والان انا عايز الافكتيف محسوب لانهي واحد، وقال لك احسبه لي كوارترلي، فيبقى هنا ان بتساوي 1. يبقى هنا الام بتساوي 4 بتقسمها 4، والان هنا بتساوي 1. يبقى عندي العناصر اي ب8 وام ب4 وان ب1. اعوض في القانون 1 زائد الاي على الام، الاي 8% على الام بيساوي 4 والان بيساوي 1 ناقص 1، فبيديني 2%. طيب الحالة الثانية لما يكون الافكتيف بيريود اللي انا مطلوب ان انا احسب عنده الافكتيف لمدة اطول من الكومباوندد، ده نشوف قدام حضراتكم if the nominal rate 8% compounded quarterly. ادي 8% اللي هي الانيوال متقسمة كوارتر، فعندك 4 1 2 3 4، اصبحت الام بتاعتنا بتساوي 4. بس هو بيقول لك what is the effective rate for 6 months period. يبقى الصندوق الثالث اصبح 6 اشهر، وبالتالي كانه خد ربعين معاه. يبقى في الحاله دي الام بتساوي 4 والان بتساوي 2 لانه خد ربعين. يبقى اي ب8 وام ب4 وان ب2. اطبق القانون العام 1 زائد 8 على 4 اس 2 ناقص 1 يديني 4 و4%. اذا كان الافكتيف بيريود اقل من الكومباوندنج بيريود، في الحالة 8% compounded 6 months، يبقى الصندوق الثاني فيه خانتين، وقال لك what is the effective interest rate for quarter، فخد كوارتر، فكأن ده بقى 2، الام ب2 والان نصهم ب1. لما اجي اعوض اقول 1 زائد 8% على الام اللي هم 2 اس نص دلوقتي، لان ده هنا 2 1 2، انا خدت نصهم فبقى اصبح ده نص، اس نص ناقص 1 يساوي 1.9803. هنشوف مثال باذن الله في المره المقبله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.